السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عودناكم خاوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خاوتنا عاودنا جبنا la chambre classique، يعني la couleur تاعها بزاف شابة واللي راكم تعرفوها واللي دارت ال buzz، راهي عاودت ولات خاوتنا وبقوة. ومرحبا بكم معنا، راكم رايحين ديروا لمحة في la chambre كيما راكم تشوفوا فيها، la chambre classique اللي فيها 3 portes coulissantes خاوتي، جاية في ال simple simple bon كيما نقولوا حنايا. finition تاعها ما شاء الله في ال hêtre، ما تنساوش toujours في ال hêtre خاوتنا، يعني حاجة bien finie. تفضلوا معنا خاوتنا، ال design تاعها خدمناه ولا لا، يعني حاجة ما شاء الله. درنا لها زجاج بال fumé l'incision كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. ال motif اللي درناه الفوق درناه ولا تحت خاوتنا. ال côté تاعها خدمناه finition ما شاء الله خاوتنا كيما راكم تشوفوا، design بزاف شباب. le haut تاعها خاوتنا خدمناه ولا simple كيما راكم تشوفوا فيه. وكيما درنا الباب اليسار على اليمين كيف كيف خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، dessin تحتها dessin فوقها، عندك الزجاج côté فيه les poignées في ال hêtre خاوتنا، les poignées تاع الباب في ال hêtre كيما راكم تشوفوا. بسم الله نبداو داخل خاوتنا اللي فيها 3 étagères، يعني واسعين ما شاء الله. داخل خاوتي حاجة bien finie، راهي تاعها rotation خاوتنا. الباب تاع ال milieu تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا خدمناه ما شاء الله bien fini. تحتها خاوتنا خدمناه panneau، الزجاج تاعها ب l'incision داخل. زيدوا تفضلوا معنا ال milieu خاوتنا اللي فيها la tringle تاعهم plus étagère. واش كاين على اليسار كاين على اليمين خاوتي، خدمنا لكم داخل بلي تاع، يعني حاجة ما شاء الله. 3 étagères حبيقوا 4 دفات، ترفد خيرك يا ربي. كنتو مع الارموار خاوتنا، دوكا نروحو les tables de nuit تاعها خاوتي. تفضلوا معايا اللي خدمنا فيها des tiroirs كيما راكم تشوفوا فيها في ال hêtre خاوتنا. نوصفوا لكم table de nuit تاعها خاوتنا، فيها قاعدة زجاجيه، l'encadrement تاعها خاوتنا كاع في ال hêtre. الداخل خاوتي كيما راكم تشوفوا finition ما شاء الله وغامق وخيرك يا ربي. درنا له هنايا miroir fumé. deuxième tiroir خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه خدمناه لكم panneau، يعني البها خاوتنا حاجة شابه bien finie. نروحو دوكا خاوتي le lit تاعها اضربوا فيه لوحة دوك نوصفوه لكم خاوتنا. نبداوكم ب petit dossier خاوتنا، l'encadrement تاعو خاوتنا في ال hêtre، capitonnage تاعو خاوتنا في l'antitache، يعني حاجة شابه ما شاء الله. design بزاف شباب simple. grand dossier تاعها خاوتنا تفضلوا معنا، l'encadrement تاعو خاوتنا كاع في ال hêtre، capitonnage تاعو ما شاء الله خاوتنا كاع في l'antitache bien fini ما شاء الله. dessin اللي تلقاه هنا خاوتنا تلقاه في le haut تاع la chambre. خاوتنا بعد ما كنتو مع le lit يعني متناسق مع الارموار تاعها خاوتنا، دوكا راح نوصفو لكم ال coiffeuse تاعها خاوتنا، ضربوا فيها لمحه ودوك نوصفوها خاوتي. يعني حاجة bien finie ما شاء الله خاوتنا، اللي حاجة كيما يقول لك ولا اروع. خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها miroir تاعها. Encadrement تاعها في ال hêtre خاوتنا، يعني حاجة شابه ما شاء الله. قاعدة زجاجيه، trois tiroirs خاوتي كيما راكم تشوفوا، بسم الله. وفيه هذا يا خاوتنا secret toujours، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. Finition تاعها bien finie كيما راكم تشوفوا فيها. خدمنا لها deux tiroirs panneau، واحد miroir avec fumé تاعها و encastré خاوتنا كيف كيف toujours. ال finition راكم تشوفوا فيها خاوتنا، ما نحكوش خاوتنا. كنتو مع la chambre classique اللي بزاف شابه، وكيما عجبتنا ان شاء الله تكون عجبتكم كيما يقولوا خاوتي. والسعر تاعها 16 مليون 800 خاوتنا، مع النقل والتركيب 48 ولاية خاوتنا. وال pack تاعنا محبين اثاث ثقة راكم تعرفوه، اللي فيه sommier coffré، matelas d'écran، porte-manteau، pouf، زوج مخايط ومسند ب 3 ملايين خاوتنا، 3 ملايين برك، oui نعم 3 ملايين خاوتنا. واللي راهو intéressé كيما يقول لك يتصل بينا، وما تنساوش les j'aime و les commentaires. واثاث ثقة راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتي. ربي يحفظكم ويخليكم لينا، سلام.